يا الله شو تعبان. رولا رولا رولا. ايه مروان حبيبي. وطرش. إذا جيت هلا مين ناطرة؟ وطرش. بقول لك مين ناطرة؟ وطرش. لشو اشبك بتنطي علي هالنطة؟ ما بتعرفيني أنا بهر دغري على عم بقلبك عمي اللي بطرقك على جوزتي. لك هلا شو فيها مروان؟ ناطرتك مناطرة لتوصل. بدي نام تعبان ما بقى فيي. اشلح اشلح. شو بدي اشلح؟ اشلح نوم شو اشلح. ايه طيب طيب خلص راح اشلح. اخ اخ يلا برافو، حطها هونيك. يلا اشلح. لك ايدك، لك شو في؟ شو بك هلا عم تنقز؟ لك انت شو بك؟ اليوم شو اليوم؟ اليوم الخميس. قد ايه بالشهر؟ خير اللهم اجعله خير. شو في هدايا ان شاء الله؟ 17 الشهر. 17 الشهر شو؟ اي شهر؟ تشرين الثاني. شو في لك؟ يلا اشلح. بطولي. ايه مزبوط هي. ايه مزبوط. شو بك ما انت بتعملني مرة بالسنة بنزل. العمى مرقت السنة دغري هيك؟ دغري هيك؟ لك يا رولا روقي شوي. خلص بقى مروان يلا. طولي بالك طولي بالك، الاولاد نايمين، لكن ديما وجاد ناموا؟ يا خيي ما ناموا، شو بدك انت؟ لاقي لك طريقة يناموا احسن ما يفتحوا علينا الباب. ديما جاد خدوا اللي بينام بياخد $10. الله لا يوفقك، انا باخد $10 وبنام. لك ما في نوم اليوم قلت لك. بدك تعطيهم $10 لحد هيدا؟ اللي كل السنة عم جمع فيهم ال $10. 10 ب 2 20، لا كثير. لا مروان خلص. قولي لهم 5 ب5. 10 ب10. 5 ب5، ايه صرفي صرفي على حساب صحتي يا بنت الرقربي صرفي. لك خلص بقى يا مروان. طيب خلص طولي بالك ماشي الحال. لك روقي لي شوي طيب. ما اشتقت لك. هلا بتعرفيني بهر اني وين. طولي بالك نتفه. بس هيدي ايه طولي لك على مهلك شوي، بصلتك محروقة. ما تعصب مروان. شو هيدا؟ هيدا مشان مشان شو؟ لك هيدي مشان النشاط، تعطي نشاط. ها ايه مبلوعه كله نشاط. يبلعوك التماسيح، يبلعوك التماسيح ويهجوا فيكي على سابع بحر ما حدا يشوفك منه. ليك عم بتقلي؟ عم بقلبك عمي بدي ابلعها كلها حق $20. ها 20 و20 40، بعد كلفنا العملية $40. بنقلبك بنقلبك. ولك طب خلص خلص هلا خلص. عجوزتك بطرقك. خلص مروان يلا انطرني ثانية رجعت لك. ايه شوف شو عملت لك. ما شو هالليلة هاي هلا؟ وين نروح؟ لحظة مروان. طيب. مروان قلبي شو هذا؟ مروانو مرمرينا. وليه مرمرينا؟ وقف قلبي دخيلكم. شو رأيك حياتي؟ شو هذا؟ هيدا لانجري شريط خصوصي كرمال هيدي الليلة. الله لا يوفقك، قد ايه دافعة حقه هيدا؟ $100. 100 $100؟ ايه و20 الاولاد 120. $100 حق اللانجري؟ لك ايه يا حياتي شو ما بالسنة مرة يا عمي. الله لا يوفقك، لكل عمركم يا بيت الرقروقة تجيبوا انتم اكياس العصبة واكياس الجنفاس تخزقوها وتحطوها على جسمكم، العمى بقلبك. خلص يا مروان بقى ما تزعلني، ما هو اللي جايبت لك اياهم كرمال الجو. كرمال الجو؟ الله لا يوفقك، ان شاء الله بطرقك ضربة بتصيري بسابع جو فوق. شفتي ليش انا بعملها هيدي الشغلة بالسنة مرة؟ لأنه بتكلف.